السلام عليكم متابعينا الكرام. اسعار الاورو شحال راهي داير اليوم هي والدولار والجنيه الاسترليني؟ même اللي يسالوا على الدولار الكندي، الليرة التركية والريال السعودي، لانه كاين تحرك وكاين تغير في بعض العملات حتى بينها الاورو. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، ديروا لنا الاعجاب والاشتراك في القناة باش توصلوا بكل جديد. كما عودناكم متابعينا، نبداو لكم بالجنيه الاسترليني ونختموا باسعار الاورو. 100 جنيه استرليني راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 3 ملايين و110 الاف، والبيع 3 ملايين و140 حتى 3 ملايين و150. حتى هذه la différence تاع 10,000 normal تصيبها. كذلك متابعينا، بخصوص اسعار دولار، 100 دولار راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 2 ملايين و370، والبيع 2 ملايين و390 الف. ممكن تصيب la différence توصل حتى ل 10,000. كذلك متابعينا، بخصوص اسعار الليرة التركيه، 100 ليرة تركيه راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 50,000، باش يبيعها لك 55,000. كذلك متابعينا، بخصوص ايضا اسعار الدينار التونسي، 100 دينار تونسي راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 770، والبيع 780، و la différence من 5000 ل 10,000 تصيبها عادي. كذلك متابعينا، بخصوص ايضا اسعار الريال السعودي، 100 ريال سعودي راهم يشروا فيها اليوم في ال square في معظم الولايات 610,000، والبيع 620,000، وممكن تصيب la différence تاع 5000، هذا ما كان. كذلك متابعينا، بخصوص ايضا اسعار الدولار الكندي، 100 دولار كندي راهم يشروا فيها اليوم في ال square في العموم 1,660,000، والبيع 1,670,000. ممكن تصيب زيد ولا نقص ب 5000 حتى ل 10,000. لعل هذه دائما دور مليح باش تدي احسن سعر عند البيع وعند الشراء. كذلك متابعينا، بخصوص اسعار الاورو، كما عودناكم نذكر لكم شحال راه يدير الاورو. اولا اللي راكم في الغربة وخاصة في اوروبا، ومن بعد لهنا في الجزائر. 100 اورو اللي راكم في الغربة وخاصة في اوروبا راهم يشروا فيها في العموم 2,745,000، والبيع 2,765,000 من تحول. اما متابعينا، بخصوص اسعار الاورو في الجزائر، راهم يشروا فيها في معظم الولايات تحركت شويه، 2,750,000، كاين اللي مازالوا 2,740,000 45، والبيع 2,760,000 65.